توحشت خفاش يا سي عمي وليد عمي زوالي مسكين. لا دار لا دوار لا كانتينا لا parloir. ايه parloir نروح ما في كيلو parloir يا شعبه. طلعت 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 يا شعبه. هيا شاك شاك ونعملوا له خفاش الساك الخراني ما يلحقش. يلا يلا يا شوف خفاش فيه التفاح يا شعبه. السلام عليكم يا شيخ، اسمح لي العزيز. هاي افتح لي دراهم العزيز، افتح لي دراهم. هاي شو نحكي معك شحباي؟ شوف راه شو كاع واش عندي كان يشتك داخل الحانوت شحبه غير ما كان تقول لي لا لا شحبه راه شوف. يا مرحبا الحانوت يا شعبه، كاش لي سليبو تكون من الخفاشو يا شعبه، كاش كلمة ديالو الخفاشو. هاكا مليحة ما جاتو ماكيش هي بشال قدام ايه المرهوشه اللي تعود نحنا في كيلو المرهوشه. شبا نهار كامل ولا نعمر له في القفو وما خلاونيش ندخل. هادي يا الزوالي مسكين ما يعيش. انت صاحبو جوز تاكل بالوك تاع خفاش يا اللي تعودي. انا حايب ننظفك خدمة يا الشعب. هاو السي بي تاعي العزيز. ما فهمتش. راك شنو نقرا ولا خلي انا حافظوا لي فهمتي. شوف حبست قرايه سنة رابعه jamais خدم خادم 5 شواش الله يبارك فيك وليد عمي. نعرف نسرق من سنة رابعه ما صحيتش قتال تاع تعمر الشعبة ومازال كاين بزاف les surprises يا وليد عمي. هكذا عندك casier judiciaire ماشي CV حبيبي. رخ رخ. الله اسمح لي يا حبيبي. صح ما تزعلش. واش راك حاب تخدم؟ معلم يا الشعبة. انا زوالي وليد عمتي. فامي الباك الله يسترك انا هنا سمنا فيك. نهار نخرج في افريقيا يا الشعبة فهموا beaucoup شوف ابا راني في باريس وليد عمتي. لبست تحت la tour Eiffel وراني قلت الخفاش شايم حرقو قال لي ما عندناش stage. رانا نجوزي stage الوحش وليد عمتي واش بيه. جوجا قالت لي حوزك مشانا ربعه ما تعرفش تهضر اللغة الفرنسية. الحجوج الفرنسية لغة المستعمر. راك معايا وليد عمتي. والفورو بلاد ديريكا شوشيكو ترواشو راك تنافيكي وليد عمتي. عندي حبت جوج اللي بدها بهجيه تقول ايميلامس ما تفهمها واقفة ما تفهمها راقده. انا تاع جوليانا يا الشعب. ندخلها الاسلام يا وليد عمتي. بصح لا يا الشعب اصبري بيفروها مع البق ومع الشاهد. شعبة افونسي ساعة شيبو.